السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا في تمام الصحة والعافية وانتم تتشاهدوا في هذا الفيديو اللي كله طاقة ايجابية والطبيعة. اختي واجي تشوف الطبيعة كيفاش دايرة، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا العام اللي عطانا ربي هذا الخير. وخرجت البنات لهذا ال parking، اليوم ما كايناش الخدمة، عطله، وخرجت لهذا ال parking وقلت علاش لا ما نبارطاجيش مع البنات هاد الخرجه هاد الزوينة هاد يعني يخرج الواحد كيبدل الجو، يبدل حتى النفس ديالو، وحق الله العظيم. واخا كاين البرد واخا سميتو، ولكن ماشي مشكل، الواحد يتكبط ويلبس مزيان ويخرج ضرب دويره. المهم الواحد يستمتع باي وقت اللي جا في الاوقات، بحال الصيف، بحال الخريف، بحال يعني وقت الشتاء، يعني اي وقت وعندها اللذة ديالها وعندها الذوق ديالها. انتم البنات هاد ال parking راه ما شاء الله تبارك الرحمن راه كبير بزاف. انتم كما تشوفوا راه باقيين دايرين هاد الشيء ديال راس العام، باقيين ما حيدوش. هادو اللي تشوفوهم مبنيين هكا البنات راه كلهم تيكونوا في الليل ضوا وتيشعلوا ما شاء الله. تيبان ال parking غزال. ها نتوما شوف هادشي كله تيبان لكم في الليل ضوا ونجوم ما شاء الله، تيعطي واحد المنظر واحد سميتو اللي بغى يخرج هكا في الليل. المهم تنبارطاجي مع البنات اللي ماشي هنايا ويقدروا يشوفوا تاع عن بعد، والبنات اللي هنا خلاص راه تيشوفوا. هانتوما شوفوا الكابليات ديال الضو فين دايزين. على فكرة البنات راه كنت سجلت الهضرة فيه وانا ماشية تنتمشى، ولكن لقيت مشكل. كان واحد ال restaurant انا غنوريها لكم، طالقه الموسيقى ودايره البيفان في ال parking وعاطيه ديك الموسيقى وجا فيها الصداع بزاف. شوفوا هاد البلاصة كلها راه تتكون ضوا، وهادو اللي تيبانوا لكم بحال السلوكه هكا، هذاك الشيء كله تيكون ضواو في الليل من هنا ومن هنا. ما عرفتش منين غنصور لكم شاده في الوسط وتندور هاك وهاك، ولكن راه منظر غزال البنات ما شاء الله. هاد ال parking البنات في الصيف راه تلقاوه عامر، يعني فيه بلاصة الناس اللي تيديروا الرياضة، فيه دوك الماكينات ديال الرياضة، فيه الناس يخرجوا هكا يتمشاو، فيه اللعاب ديال الدراري، ولكن راه غزال تبارك الرحمن. شوفوا على منظر هادشي كله في الليل تيكون شاعل هكا، تيدخلوا الناس تيتصوروا لداخل. انا ندور لكم من هنا ومن هنا باش تشوفوا. عمرهم ما داروا في هاد ال parking هادي، مولفين تيديروا في واحد البلاصة على برا. هاد العام داروه هنا في ال parking، ولكن في ال parking جا حسن في الحقيقة. شوفوا البنات هذا ال restaurant راه كبيرة بزاف، تيجيو الناس هكا يديروا فيها عيد الميلاد هكا لشي حد ولا يحتفلوا به، ولا الا كان شي واحد داير شي عرس. المهم كانت عندهم شي مناسبة تيجي يديروا في هاد ال restaurant هادي، راه تتكون عامرة في الصيف مطرطقه. تشوف الطراسه قداش وتتكون هكاك عامرة. هاد الروبيني هكا الماء تيكونوا الناس يجريو تيجي يعمروا الماء. وشوف هاد البلاصة اللي حمقاتني غزال، هاد الخصاصه دائما في الصيف تيكونوا هكا تيطلقوا الماء. دابا داروا فيهم هاد الدبادب وهاد الشيء ديال هذا راس العام وزوقوهم بهذا الشكل هذا، جا زوين بزاف. هانتوما كما تشوفوا داروا فيهم هاد الحيوانات هكا، يعني اصطناعيين ولكن راهم زوينين، جاو في واحد المنظر. شو هاد الفيل قداش جا منظر زوين البنات. وكما تعرفوا يعني هاد العام طاحت الشتا بزاف، طاح الثلج، الدنيا زوينة بزاف ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يعطيها لينا على قد المنفعة وعلى قد النفع يا رب الحبيب. انتم شوفوا هاد الشيء زوين بزاف ما شاء الله، والوليدات يستمتعوا بهذا المنظر هذا، تيعجبهم بزاف. والله الا انا كنت خارجه عاد نتمشى ومني بالي هذا المنظر قلت بلاتي خلينا نصور هاد الشيء زوين بزاف، بعدا تبقى عاد ذكرى ونبارطاجي مع البنات. لان في الحقيقة شحال من حاجة تنشوفوها هكا على بعد وتنستمتعوا بها. وها هو الدبدوب الكبير باهم حاطينه هنا باش تيتصوروا فيه الوليدات. هانتوما تتشوفوا هاد اليد هادي تيجلسوا فيها تما وتيتصوروا، اللي بغى يتصور معاه. منظر زوين بزاف البنات. المهم انا خرجت وحمقني، انا تتحمقني اصلا الطبيعة، تتعجبني الطبيعة، الهواء الطلق. شوف السما ما شاء الله كيفاش دايرة الضبابه فيه، وداك الغيام ديال الشتا والجبين الشتوي. الحمد لله على لطف الله سبحانه وتعالى. كل فصل وعنده يعني الدور ديالو، وعنده الذوق ديالو، وعنده. الفوائد ديالو يا سبحان الله العظيم. هانتوما خلينا في ال parking كما قلت لكم البنات، راه مزوقين ال parking كبير. راه اللي جيت ندور لكم في ال parking كامل ونصوروا لكم راه خصني ساعة وزياده. شوف دايرين هاد الطوموبيلات هكا حتى هما تيشعلوا في الليل هكا. انا بازيت لكم عليها شوية باش تشوفوها، وغندور لكم من الجهة الاخرى حتى هي فيها. يعني هاد الشيء كله دايرينه هكا ضواء. هانتوما الطوموبيلات حتى هما تيشعلوا بالليل هكا، كل هادوك كلها يعني مركبة هكاك بالبولات تيشعلوا واحد المنظر اللي رائع ما شاء الله تبارك الرحمن. عاد خلاص البنات وسط الشجر والطبيعة ما شاء الله، داكشي منظر تيكون زوين بزاف. انا خرجت البنات على فكرة، يعني كان دابا وقت الغداء، الدنيا خاوية، وما شوية من بعد راه تلقاو الدنيا عامرة، surtout ملي تيكون هكا الجو شوية سخون وسميتو تيخرجوا الوليدات تيلعبوا تيتمشاو تيستمتعوا بهذا الشيء قبل ما يهزوه. دابا هادشي ديال راس العام باقي القدام، كاينين اللعاب، كاين داكشي ديال الوليدات تيعجبهم بزاف. تشوف هاد الكروسه هكا تاهي راه تتشعل هكا في الليل، بحال هاد الكادوات تيشعلوا بالليل، منظر زوين في الحقيقة. هادو كله في الليل تتلقاو شاعلين هاد الضواو هذا، وتبارك الله وسط الشجر هكا والطبيعة والاكسجين ما شاء الله، يعني الجو زوين بزاف. انا تنهضر مع عشاق الطبيعة، اللي شي واحد تعجبو الطبيعة بحالي انا راه ما نصيبش نبقى ساكنة هكاك، وحق الله العظيم تيعجبني هكا الطبيعة والخلا، ما تيعجبونيش البلايص اللي تيكونوا عامرين والدجاج وهادي تيكون الواحد تيتخنق. شوف هادو كلهم تيشعلوا في الليل تيكونوا زوينين بزاف. هانتوما هاد البولات هادشي كله ما شاء الله تيبان في الليل منظر اخر والجو اخر. مازال دابا انا تنسجل لكم في النهار راه ما باينش بحال اللي غادي تشوفيه وهو يعني شاعل داك الضواء وداك المنظر هكاك. هادي تتقول لنا مرحبا بكم. انتم شوفوا منظر زوين البنات، شفتي ما شاء الله غزال داكشي. المهم من هنا غادي ندخل البلاصة ديال فين دايرين اللعاب. داروا هاد العام تاني، داروا في هاد البلاصة داروا اللعاب. مولفين تيديروه في واحد البلاصة اخرى تيديروا فيها السوق دائما. وبالنسبة لهاد الكروسه البنات تيطلعوا الناس هكا تيتصوروا فيها، ماشي ممنوع، اي واحد تيجيب وليداتو تيطلعوا تيتصوروا تما ماشي مشكل. هانتوما نقربت لكم باش تشوفوا، تيطلعوا يجلس من هنا ولا من هنا ولا حتى عائلة وتيتصوروا مجموعين. مع دايرين هادشي مفرق من هنا ومن هنا مثلا. ما عرفتش منين نشد، من هنا ولا من هنا. تندور الكاميرا لهاد الجهة وندورها لهاد الجهة. داكشي زوين بزاف ما شاء الله. يعني اللي عنده وليدات هكا صغار وداكشي علاش لا ما يخرجهمش يستمتعوا بهذا المنظر وباللعاب ويشبعوا الوليدات حتى هما لعاب. هانتوما هاد الكرارس ديال اللعاب هنايا دايرينهم. كما قلت لكم هاد الوقت راه خاوية الدنيا، في العشية تكون عامرة، الناس تيخرجوا وليداتهم لحد الان راهم باقيين عطله. بالنسبة لهاد سميتو تيبان بحال المعرض، تما تيبيعوا الحوايج، داروا فيه حتى هذاك الشيء ديال بالنسبة اللي تيبيعوا داكشي النونوسات، تلفت عليها كاع النونوسات، يعني ليغات كوانطيس، الطواقي، يعني هادشي ديال البرد، دوك التقشرات السخانين كلشي كاين هنايا. يعني منظر فيه ما يتشاف. والبنات نتمنى يعني يكون عجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم دعمونا بال like وباشتراك فضلا وليس امرا. مع قناة أم البنات في مدريد. أستودعكم الذي لا تضيع ودائعه. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. إلى الفيديو آخر إن شاء الله، مع السلامة.